أكره ما أشوف الحسد عند القرابة، اللي نجاحك يذبحه وين ما راح، ما يحسد من أخيه كود الزلابة، الحاق دلي بلقفة طعنه رماح، الحاق دلي بلقفة طعنه رماح. احذر تخاوي الكردي لان الردي القاردي يخون عجرة صاحبه ولا يحس بحسابها، يشب ناره بالبتن ولينطفت قال وقدي يزيد برمي الحطب والنار هو شبابها.